أهلا بيكم في أول صفحة من سلسلة كتالوج البنوتة. بما إن أغلبكم حب الفيديو اللي فات اللي كان بعنوان كتالوج البنوتة، وبصراحة كان بالنسبة لي فيديو لطيف خفيف تلقائي، ما كنتش محضرة ليه أي حاجة، ولكن في منكم اللي شاف إن كلامي في الفيديو كان سطحي وبديهي وما فيهوش أي شيء جديد. فأنا قررت نعمل سلسلة ونسميها كتالوج البنوتة. هنتكلم فيها عن مواضيع غير بديهية بالمرة تخصك كبنوتة كتكوتة. تعالوا نشوف بقى أول صفحة من كتالوج البنوتة بتتكلم عن إيه. وأول صفحة معانا بعنوان أعرف أنت مين. طبعا أول سؤال هيجي على بالك دلوقتي، إزاي أعرف أنا مين؟ وأنا ليه أصلا محتاجة أعرف أنا مين؟ أنا عارفة إن أغلبكم فاكر إنها رفاهية أو حاجة ملهاش لازمة، مش هتفرق ولا هتأثر في حاجة، وكتير هيقول لنفسه دلوقتي إيه يعني هستفاد إيه لما أعرف أنا مين وعاوزة إيه. ولكن الحقيقة إنه أنا مش عارفة أنت إزاي عايشة من غير ما تعرفي أنت مين وعاوزة إيه. طول ما انتي مش عارفة انتي مين بتدي الحق والفرصة لأي حد يشكلك على مزاجه، بتسمحي لأي حد يقولك امتى تتغيري وامتى تروحي وامتى ترجعي يعني يبنيكي على مزاجه، وكل ده بس لأنك مش عارفة انتي مين. كل ده لأنك مش عارفة انتي مين وعاوزة ايه، فأي حد هيقدر يقولك تبقي ايه. طيب ليه بقى إجابتك على سؤال زي ده حاجة مهمة؟ لأن دي نقطة البداية. كتير من البنات بياخدها الحماس وخبط لزق كده تقوم تبدأ رحلة التغيير وبتاخد الطريق من النص. طب ونقطة البداية يا بنتي؟ لا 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 مش مهم، يهديكي يرضيكي، لا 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 مش مهم، أنا عارفة أنا بعمل إيه، وهوب تعطل في نص الطريق. اللي وقفك مش عارفة أنا رايحة فين، أصلي تهتي. ما انتي تهتي لانك ما قريتيش اول صفحة من الكتالوج وجريتي على طول عشان تلحقي تشوفي النهاية هتوصلك لايه من غير ما تعرفي انتي مين وعاوزة ايه. واجابتك على السؤال وقراءتك لاول صفحة من الكتالوج مهمة، لانك لو بتدوري على المثالية بناء على كلام الناس وصور السوشيال ميديا على خوفك انك مش كفاية، فاحب اقولك انك هتقعي والخسارة هتبقى الضعف، لانك وقتها هتبقي مجرد عجينة في ايد الناس بيشكلوها على حسب مزاجهم. ليه لازم تبدأي من هنا؟ عشان لو انت بجد عاوزة تتغيري علشان نفسك وحياتك، مش هتبصي لنفسك بعيون الناس وهتدوري تعرفي وتشوفي نفسك بعينك انت. طيب ازاي اعرف انا مين بقى؟ اسئلة لازم تسأليها لنفسك وتجاوبي عليها. اولهم عاوزة ايه وبتسعي لايه وهدفك ايه في الحياة اصلا. هل كل اللي حواليكي ده انت بتحبيه بجد، سواء اشخاص او حاجات، ولا كلهم مجرد حاجات اتعودتي على وجودها؟ هل انت عاوزة تتغيري علشان نفسك ولا عشان يقولوا اللي اتغيرت اهي؟ وغيره كتير. علشان ما اطولش عليكم بقى هسيب لكم كل الاسئله اللي انتوا محتاجينها عشان تتعرفوا على نفسكم في الديسكريبشن تحت. وخلينا نكمل. على فكرة انا ما عنديش مشكلة خالص تفضلي زي ما انتي، ولا انك تتحركي خطوة واحدة بس لقدام لمجرد انك خايفة من كلام الناس وضغط المجتمع عليكي. ما هو لو كل اختياراتك مبنية على خوفك من نظرة المجتمع ليكي، لحسن يقولوا اللي ما اتحركتش خطوة لقدام اهي، فاحب اقولك انك مش عايشة، انتي بتأدي دور وبس. لما تتخلي عن شخصيتك فانت بتتخلي عن قيمتك واحترامك لنفسك. خليك البنت اللي عارفة هي مين وعاوزة ايه. وبس كده، دي كانت اول صفحة من كتالوج البنوتة. بايدك تكتبي كتالوجك انت كمان، بس وقتها اوعي تفكري تكتبي النهاية قبل ما تبدأي الحكاية. وبس كده وصلنا لنهاية الفيديو، استنوني في صفحة تانية من كتالوج البنوتة. تفتكروا هنتكلم فيها عن ايه؟ اتمنى يكون فيديو خفيف لطيف لذيذ، وما يكونش الكلام المرة دي بديهي. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.